هاي زين. راح يدخلون جوا بقى. راح يا دار طب دار. خطية، خلي يطلعون على المساحة. يا الله خطية. شو معرفني؟ يلا عيني يلا. يا طبوني دائرة وراهم. يبو حرام عليهم والله، حرام عليهم باعي. يا الله صعدوا فوق. لا لا لا. يا الله راح يبصوا. يا الله يا الله ابن الكلب، يا ابن القندرة، يا عادل يا اخوي، يا الله ابن الكلب لا تضربه. دول طبعا مو عراقيين. لا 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 والله العظيم مو عراقيين. جبته صوري. لا صور، لا صور، لا صوري. ونشيها على الفيس. لا صور والله. صوريها. يا ذي الكلب. يا ليش يضربوا هسه خطيه؟ يا الله. يا الله يا الله. شفتيه؟ يا عافية ذاك تعال تعال منا تعال منا. فوق الشجرة موته. عافية طب لنا طلقة من الهاي. لا لا صوتية. هسه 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 هسه. الدرج الأحمر، الدرج الأحمر. اي اي يا الله. خذوها كسر. باعي جاهل، الله يوفقكم ان شاء الله. صغير باعي. جهالكم جهال. جهال والله جهال. يمه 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 دخيلك رب. دخيلك يا امير المؤمنين. لا تضرب ابن القندره. مجرمين دول. لا والله مو عراقيين. بالقرآن الكريم لو إيرانيين الله اللي يعلم. زين دول جماعة الأحزاب. إي لا عاد هم منو؟ جماعة الأحزاب دول كلهم. شوف ذاك النقيب شوي يضربهم ذاك. والله.